يا مساء الفل على احلى بنات. معاكم من مطبخي مطبخ انوجة. فيديو النهاردة فيديو صغير جدا، كمان وصفتنا بسيطة، مش هتاخد معانا وقت ولا مجهود. النهاردة هعمل معاكم الخيار المخلل في البيت. طريقة سهلة جدا وبسيطة، برغم ان الطريقة سهلة الا ان في ناس كتير بتكسل بقى تعمله، او ممكن ما مخلل. انا هقولك ازاي تعمليه بطريقه ناجحه. كمان ممكن لو حد عمله، وفي ناس تقول انا واجهتني مشكله مثلا في الخيار ده طري قوي معايا، او بيكون طبقه كده على الميه، طبقه بيضه اللي بيقولوا عليها الريم الابيض. انا هقولك ازاي تعمليه بقى بطريقه ناجحه، ما يكونش طري ولا يكون الريم الابيض، بالعكس طعمه حلو جدا. تاكليه بقى جنب الاكل، او تستخدميه بقى في الاكلات الجديده بقى، الشاورما السوري والحاجات دي. يلا بينا اقولك طريقتي ازاي في الخيار المخلل. اول حاجة طبعا هتشتري الخيار فريش من السوق. انتي لو حابة تشتري الخيار رفيع او صغير اشتريه، ده طبعا يكون اسرع في التخليل، بس مش معنى كده ان الخيار الكبير مش هيتخلل، عادي جدا. انا بصراحة ده الحجم اللي لقيته في السوق واضطريت ان انا اشتريه، فانتي حسب ما هتلاقي جيبي يعني، بس بفضل الخيار الصغير. كمان هحتاج من 5 ل6 فصوص من الثوم، وطبعا الخل اساسي في اي مخللات عموما. الحاجات بقى والتوابل اللي هحتاجها: معلقة كبيرة من الملح الأبيض، ونص معلقة من الكمون، ونص معلقة من الشطة. الشطة اختياري، مش عايزاه سبايسي ممكن تستغني عن الشطة عادي جدا. مش هحتاج أي حاجة تانية في الخيار غير هي المكونات دي. طبعا التوم أنا هحتاج يكون مفروم، ففرمت التوم. وهجيب الحاجة بقى اللي انتي هتعملي فيها المخلل. أنا عاملة كمية قليلة، ممكن تعملي الكمية اللي انتي تفضليها. كمان ممكن تعملي في برطمان ازاز او بلاستيك، بس انا عن نفسي بفضل في المخللات البرطمان او علب تلاجة تكون ازاز، بتحافظ اكتر على المخللات. البلاستيك يعني بيسوي الحاجة اسرع، بالذات في الحر بقى المخللات بتبوظ. اهم نقطة بقى في المخلل ان انت تكون المية اللي هتعملي فيها المخلل ايا كان خيار او غيره، تكون المية مغلية. يعني معنى ان انت تعقمي المية، النقطة دي مهمة، مش هتخلي الطبقة البيضاء تتكون على المخلل. وهنحط الثوم بقى والملح والكمون والشطة، وكمان معلقتين كبار من الخل. وهبدأ بقى احط الخيار بتاعي في المية اللي انا جهزتها زي ما انتوا شايفين كده. طبعا تحطي الخيار بعد ما تكوني دوبتي الملح في المية كويس. وعلى قد ما تقدري بقى ان انت تخلي الخيار المية واصلة لكل الخيار، علشان ما تلاقيش خيارة مثلا فوق والتانية استوت. فحاولي ان انت يبقى كله كده ايه، سوا واحد. وزي ما قلتلك، لو انت عايزة تعملي كمية اكتر براحتك، بس انا بفضل ان انت مثلا تعملي خيار مخلل في الاسبوع مرة. هو ملوش اصلا طريقة، يعتبر سهل جدا، بياخدش وقت. فانت ممكن تعملي كمية صغيرة على قد استخدامك، يقعد معاكي اسبوع، والاسبوع التاني تبدأي تعملي كمية تانية. هتغطي بقى الخيار المخلل، او هتقفلي البرطمان لو انت عاملاه في برطمان، وهتسيبيه بقى لمدة يومين. بالظبط يومين هيستوي معاكي، وتالت يوم تفتحي بقى عليه وتقطعيه وتاكليه، او تستخدميه زي ما قلتلك في اي اكلة. ده كده اول يوم عدى. بصوا في اجزاء كده بدأت تصفر شوية. وده تاني يوم فتحت عليه. انا حبيت ان انا اوريكم المراحل بتاعته. طبعا لسه في اجزاء لونها اخضر في الخيار، فلسه كده ايه، فاضل بقى اليوم التالت، هو اليوم اللي تفتحي عليه وتقطعيه وتاكليه، ويطلع طعمه حلو جدا. زي ما انتوا شايفين انا فتحت عليه تالت يوم، وكمان قطعته. طعمه حلو جدا وسهل وبسيط، ومش واخد معاكي اي وقت ولا مجهود. كفاية ان هي حاجة انت عاملاها بايديكي وبنظافة. يعني هنقدر بقى نستغنى عن الحاجات اللي بنشتريها من الشارع شوية. على قد ما نقدر الحاجة البسيطة ممكن تعمليها في البيت، بدل مش هتكلفك حاجة، بالعكس تأوفرلك من اي حاجة بره. دي كانت طريقتي في الخيار المخلل. يا رب الطريقة تكون عجبتك وتجربوها وتقولي رأيكم. ولو عجبك طريقتي في الخيار اعملي لي لايك، ولو كمان مش مشتركة معايا اشتركي ودوسي سبسكرايب او دوسي اشتراك، وما تنسيش الكومنت، واستنيني في فيديو جديد ان شاء الله.